أهلا بيكم. نشوف السؤال ده في الإملي examination مع بعض. At birth the normal heart rate is، وحاطط مجموعة أرقام. دي حاجات لازم تتحفظ صما. عند البيرث الهارت ريت بيبقى ما بين 110 ل 150 beat per minute، وأنا راسمها لكم تاني عشان نفتكرها. 110 ل 150 beat per minute ده النورمال هارت ريت at birth. ما يتنساش أبدا هذا الرقم 110 ل 150. السؤال اللي بعد كده، واحدة عندها 42 سنة جاية بأبر ميد لاين ماس، وكان عندها history of partial gastrectomy قبل كده، وفي ماس هنا. الماس كان حوالي 5 سنتي وسوفت نون تندر وريديوسبل، يعني واضح ان في هيرنيا في مكان عملية جراحية. ده تيبيكال، يعني بيحط diagnosis of incisional hernia هنا اهو. ودي شكلها بيبقى مكان الجرح او مكان السوتشر. ويكنس في الابدومينال وول، ممكن يحصل بروتروجن للانتستين فيه، وتبقى تعمل لي الانسيجنال هيرنيا، اللي هي برضو صفاتها زي اي هيردن لا ريديوسبل. دي من اهم الصفات في كلمة هيرنيا. هنا حالة طويلة عريضة عدت علينا قبل كده. الست اللي جايه الفولو اب وعندها تيبيكال كان سكويموس سيلز of undetermined significance قبل كده في اختبار سابق. ال HPV testing was negative. human papilloma virus كان نيجاتيف، لكن مع الاسئله لقينا والاكزامينيشن هنا increase abdominal girth 5 يعني زائد الويت مع ويت لوس في نفس الوقت، يعني 5 كيلو جرام ويت لوس وزياده في الابدومينال سيركمفرنس. ده كأن في اسايتس يعني، واحتمالات كانسر ان تعمل ويت لوس، والاسايتس اللي هو يزود السيركمفرنس بتاع الابدومين او الجيرث بتاع الابدومين. She has gastrointestinal reflux disease and Hashimoto thyroiditis. الميناركي بدأت في سن 10 واللاست menstrual period كانت 2 years ago. بتاخد اوميبرازول للاسيديتي وليفوثايروكسين عشان الهاشيموتو. abdominal examination shows shifting dullness، ده ماشي مع الاسايتس هنا اللي قلناها اللي مزوده الابدومينال جيرث. There is tenderness to palpation of right lower quadrant but no guarding or rebound. يعني في tenders للبالبيشن والبايمانوال بالبيشن لاقينا small uterus ورايت ادينكسال ماس. يعني هي دي خلاصة القول في رايت ادينكسال ماس، شوية تندرنس بسيطة، شيفتنج دالنس عاملة اسايتس وعاملة ويت لوس في السن ده الكومباينيشن ده مع بعضه يمشي كانسر اوفري، يعني تيبيكال يعمل الاسايتس والويت لوس والابدومينال جيرث يزيد مع السن اللي فوق ال60، كل دي تمشي مع اوفريان كانسر. بالذات لقينا ماس في الرايت اوفري موجوده، رايت ادينكسال ماس. اهم حاجه من دول هو مختارها، يعني هو بدايه التيومر ماركر بتاع الاوفيريان تيومرز عامه هو elevated serum carcinoma embryonic antigen level 125. ده هو ده اهم حاجه في ادي هنا كانسر اوفري، حاله كانسر اوفري في الراديولوجي، واليفيتد سيرم كارسينو امبريونيك سي انتيجين 125 ليفل. دول هو ده اهم تيومر ماركر ليها. طيب عندي بعد كده you are assisting with total thyroidectomy لعيان عنده جويتر وكذا كذا. المهم السيرجيكال ريجسترار asks you to name الارتري اللي supplying الثايرويد جلاند. ففي حاجات ده اناتومي يتعرف ايه الارتري اللي بيسبلاي الثايرويد جلاند. هو اساسا الانفيريور ثايرويد ارتري لو تفتكر بيطلع من الثايرويد سيرفايكال ترانك وسبلايز الثايرويد جلاند. فهو الاهم واحد هنا هو اللي هو الانفيريور ثايرويد ارتري، ده هو الاساس السبلاي الرئيسي للثايرويد جلاند. هو بيسال على اني سبلاي اللي جاي من ثايروسيرفايكال ترانك، لان هي ليه اكتر من فيسل بيسبلاي. اللي جاي من الثايروسيرفايكال ترانك هو الانفيريور ثايرويد ارتري، بيوريجينيت من ثايروسيرفايكال ترانك اهو وطالع منها وبيسبلاي الثايرويد جلاند. فده سؤال اناتومي، الارتري اللي بيسبلاي الثايرويد وطالع من الثايروسيرفايكال ترانك اللي هو الانفيريور ثايرويد ارتري. طيب
بعد كده you review 24-year-old woman with history of asthma في ال emergency department. She has been admitted with acute shortness of breath associated with tongue tingling and an urticaria rash after eating a meal containing shellfish. واضح حصل لها allergic reaction وأزمة كرياكشن بعد كده إيه حصلت ليها. Her symptoms settle with nebulized salbutamol وintravenous hydrocortisone. منطقي. What is the diagnostic test of asthma severity؟ يعني هو بيختار من دول هل الجازس ولا السبيرومتري ولا اي جي اي ولا السيرم تريبتيز ولا ايسينوفيل كاونت. الحقيقه ما فيش حاجه تقول لي الازمه سيفيريتي اكتر من السبيرومتري دي. اللي تشينج اللي في البيك اكسبيراتوري فلو ريتس هو اللي بيقول لي الازمه والسيفيريتي بتاعتها قد ايه السبيرومتري. الارتيريال بلاد جازس مش انديكيتيف 100%، يعني انا ممكن الاقي نورمال سي او 2 بس العين داخل في ريسبيراتوري فيلير. ليه؟ لان اساسا في الازمه العاديه بيبقى فيه اكسسيف ووش للسي او 2 ويقوم يوطى ثاني اكسيد السي او 2 لما البني ادم يدخل في ريسبيراتوري فيلير يبدا يعلى، فكان واطي وبدا يعلى بقى نورمال، فظاهريا شكله نورمال، فافتكرها مش سيفير وهي سيفير جدا وداخله في امبندنج ريسبيراتوري فيلير. فولذا السيفيريتي ما اقدرش اعتمد ريلايبل قوي 100% البلاد جاز كام، لكن السبيرومتري بياكد يقول لي ان هو كذا بالظبط والبيك اكسبيراتوري فلو ريتس قليله ولا زايده، اقدر ايه احلف بيها واقول ان ايه في برونكيال ازمه حاصله. لو اللي تشينج في السبيرومتري اكتر من 20% افري داي يبقى في ريفرسبل اوبستراكشن. لو ما بيتغيرش قوي بقى يعني كله واطي ما فيش اي فلكتويشنز فيه يبقى ده احتمال سي او بي دي واير ريفرسبل اير واي اي اوبستراكشن. لكن الفكره قياس السيفيريتي بتاع الازمه وعايز اشوف الافكتيف ميديكيشنز وكل ده هو السبايرو ايه متري زي ايه الصوره اللي لسه شايفينها. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.